وبارك عليه وعلى آله الكرماء عترته والأخيار الحنفاء صحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسار على نهجه وطريقته وسلم تسليما كثيرا مزيدا لا منتهى لغايته. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، فجادة النجاة قليل سلاكها، والقلوب الغافلة مخوف هلاكها. إن الله لم يخلق الخلق عبثا ولم يتركهم سدى، كلا ثم كلا، فوربكم لتسألن عن الرسول ومن أرسله، وعن القرآن ومن أنزله، وعما اجترحه ابن آدم في الدنيا وماذا عمله. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين، فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. معاشر المسلمين، إن من سنة الله في البشر اختلاف فهومهم وإدراكاتهم وحدة طباعهم وهدوئهم وذكائهم، فلكل إنسان قناعاته ورؤيته وفهمه وإدراكه، وما يصلح لهذا قد لا يصلح لذاك. وإن من عباد الله من لا يصلحه إلا الغنى، ولو أفقره الله لكفر. وإن من عباد الله من لا يصلحه إلا الفقر، ولو أغناه الله لبطر. وما اختلفت أصابع اليدين إلا لاختلاف وظائفها. ومن هنا عباد الله، فإن الاختلاف بين الناس ليس اختلاف تفاضل وتمايز بين أعراقها وقبائلها وطبقاتها، ولكنه اختلاف من أجل المنافع والإبداع والعمل وتعدد طرق المعرفة والثقافة والتسابق إلى الخيرات والمسارعة إلى المكرمات، ومن أجل أن يتعارفوا، ومن أجل أن يتخذ بعضهم بعضا سخريا. أما ميزان التفاضل فهو التقوى والعمل الصالح. معاشر الإخوة، إن المسلك الحكيم في التعامل مع ما قضته سنة الله من حقائق التنوع البشري والتفكير بطريقة منفتحة غير ضيقة، واعلم أنك لو لم تكن مختلفا لما كان الآخر مختلفا. وإذا اتفق اثنان في كل شيء فلا حاجة لأحدهما. معاشر الأحبة، الانسجام والتعايش شعور داخلي جميل في النفس البشرية، يبرز العلاقة الإيجابية والانتماء بين أفراد المجتمع وأفراد الأمة، فيكون كالبنيان يشد بعضه بعضا، وكالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. الانسجام والتعايش تزرعه وتثبته وتثمره الأخوة وصلاح النفس وسلامة الصدر والمساواة والمحبة والتواصي بالحق والتواصي بالصبر والتواصي بالمرحمة. هذه هي التي تنتج الانسجام والتعايش. والمساواة بين الناس
ليست مساواة تماثل، بل مساواة تكامل، مساواة تنفي العصبية والحزبية والمذهبية والطائفية وحمية الجاهلية ودعوى الجاهلية، وتؤكد المساواة، تؤكد السمع والطاعة ولزوم الجماعة وعدم الشذوذ عنها أو الخروج عليها. الانسجام والتعايش هو الاعتراف بحق العيش للجميع في مجتمع واحد وبلد واحد. التعايش هو الوجود المشترك بين الناس على اختلاف طبائعهم ومقاصدهم، وهو يعني الاعتراف بالآخر. التعايش هو تنظيم وسائل العيش بين الناس. إخوتي في الله، الانسجام والتعايش إذا كان في الأمة وكان في المجتمع فإنه ينشر الألفة والتعاون والترابط، وينمي روح العمل والإبداع، ويحمي البلاد من الانحراف والأفكار المنحرفة والاتجاهات العدوانية، ويقلل من أثر الشائعات الموهنة للعزائم والمفرقة للجماعة. معاشر الأحبة، هذه حكمة. الحكمة تقول: كسب القلوب مقدم على كسب المواقف، ووحدة القلوب مقدمة على وحدة الآراء. وحدة القلوب مقدمة على وحدة الآراء. تأملوا حفظكم الله قول موسى لأخيه هارون عليهما السلام. يقول موسى فيما قال الله عز وجل: يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ هذا قاله حينما عبد بنو إسرائيل العجل. بماذا أجاب هارون؟ أجاب هارون محافظا على الوحدة ومبتعدا عن الفرقة. ماذا قال؟ وقد قال له موسى: اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. فقال هارون متبعا هذه الوصية، وصية أخيه موسى، قال: إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. معاشر المسلمين، أما في ديننا فلم تشرع شرائع الدين، ولم تفرض فرائض الإسلام، ولم تتنزل الأحكام إلا بعد أن استقر المسلمون المهاجرون والأنصار في مجتمع المدينة بمكوناته وتنوعه. ولقد ذكر بعض أهل العلم أن من غايات الهجرة النبوية حينما هاجر المهاجرون واجتمع المسلمون في المدينة أن من غايات الهجرة تكوين الوحدة الإسلامية في ظل الدولة الإسلامية. المجتمع في المدينة كان مجتمعا متعايشا، وهو يضم المؤمنين والمنافقين واليهود والمشركين وغيرهم. معاشر المسلمين، لقد كان الصحابة رضوان الله عليهم يرون الاجتماع من أعظم الخيرات وأكبر الصالحات، لذا تراهم قد ائتموا، يعني صلوا خلف كل من حقت له الإمامة. يقول ابن حزم رحمه الله: وما امتنع قط أحد من الصحابة رضي الله عنهم ولا من خيار التابعين من الصلاة خلف كل إمام صلى بهم، فصلوا خلف الحجاج بن يوسف وحبيش بن لجة ونجده الحروري والمختار بن عبيد، مع أن كل منهم كان متهما بالكفر.
والمسلمون كما هو معلوم في عقيدتهم أهل السنة والجماعة يرون أن من صلى صلاتهم واستقبل قبلتهم وآكل ذبيحتهم فهو منهم، والسرائر إلى الله والحساب على الله، فلا شق عن القلوب ولا غل على سابق بالإيمان، ولا تفريق بين المسلمين بالأسماء والألقاب. والمسلمون يحرصون على هداية الخلق، والمسلمون يسترون العيوب ولا يتتبعون العورات، ولا يذكرون أخطاء أهل العلم إلا لبيان الحق وعلى سبيل الترجيح وليس على سبيل التجريح، ويلتمسون العذر ما أمكن لكل مخطئ. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن المتأول الذي قصده متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم إذا اجتهد فأخطأ لا يكفر بل ولا يفسق، وهذا مشهور عند الناس في المسائل العلمية. وأما مسائل الاعتقاد فكثير من الناس كفر المخطئين فيها، يعني وهو مخطئ في تكفيره، فكثير من الناس كفر المخطئين فيها، وهذا القول لا يعرف عن أحد من الصحابة والتابعين لهم بإحسان، يعني أنه قول شاذ، ولا يعرف عن أحد من أئمة المسلمين، وليس فيهم يعني الأئمة الأربعة رضوان الله عليهم أجمعين ليس فيهم من كفر كل مبتدع، بل المنقولات الصريحة عنهم تناقض ذلك. ولكن قد ينقل، هذا كلام تيمية، ولكن قد ينقل عن أحدهم أنه من كفر بعض الأقوال، ويكون مقصوده أن هذا القول كفر، لا أن صاحبه كافر. ولا يلزم إذا كان القول كفرا أن يكفر كل من قاله مع الجهل أو مع التأويل، فإن ثبوت الكفر في حق الشخص المعين كثبوت الوعيد في الآخرة في حقه، بمعنى أمره إلى الله، وذلك له شروط الموانع. انتهى كلامه رحمه الله. ومن منقولات السلف رحمه الله يقولون: لو كان كل ما اختلف مسلمان في شيء تهاجرا لم يبق بين المسلمين عصمة ولا أخوة. عباد الله، إن الإسلام يسع أهله كلهم، الإسلام يسع أهله كلهم لسعته وسماحته ورحمته ويسر أحكامه، عاشوا في كنفه وتعايشوا على أرضه القرون تلك القرون. وعون الله، افهموا هذه القاعدة، وعون الله لا يتنزل على المتعصبين ولا على المتحزبين، ولا ينصر الله أقواما متفرقين. إن الجفاء والتباعد النفسي والاجتماعي هو الذي يقضي على الوحدة وينبذ التعايش. والعاقل المنصف من اغتفر قليل خطأ أخيه في كثير صوابه، فلا يبخس الناس حقوقهم ولا أشياءهم، بل يعامل الناس بما يحب أن يعاملوه به. وبعد عباد الله، القول الحسن والتعامل الحسن لا يتوقف على دين أو مذهب، بل هو حق لكل الناس، لأن الله يقول: وقولوا للناس حسنا، يعني يقول لجميع الناس بقطع النظر عن أديانهم ومعتقداتهم.